السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحيحة لاباس؟ كلكم بخير وعلى خير، ونتمنى يا ربي تكونوا بألف خير ان شاء الله والصحة مزيانة. بسم الله على بركة الله. اليوم غندوز لكم واحد العصير اللي تيجي زويون وتيجي خفيف يعني وخاطر. عندنا هنا بسم الله على بركة الله عندنا حامضة كبيرة هانتوما كي تشوفوا. بالنسبة لليمون درت 4 الليمونات حيت الليمون صغير، وتنحكوا شويه د القشره ديال الحامض وتنحكوا شويه د القشره ديال الليمون. وعندنا هنا 3 ديال الكيويات هانتوما، وعندنا تفاحه وحده، وعندنا هنا اطرو ديال الماء، وعندنا هنا السكر على حسب الذوق. كاين اللي تيبغي الحلاوه، كاين اللي تيبغي تكون الحلاوه خفيفه، كل واحد شنو تيبغي. غادي نقشر الليمونه بسم الله على بركه الله. غادي نزيد نقشر الحامضه. هانتوما كنوريكم بحال هكا. هانتوما راه تيتحيد ليه القشره، غير ما تخليوش هذيك القشره بيضاء، هي اللي تدير لنا المروره في العصير، هي وديك الزريعه. هانتوما خذوا داك الحامض اللي تيكون يعني طويل، تنوريكم بحال هكا. خذوا بحال هذا الشكل تيكون يعني دغيا تيتحيد ليه القشره بسهوله. هانتوما تتقطعوه بحال هكا، قطعوه دويرات. ها هو ما فيه الا فيه الزريعه ضروري حيدوا الزريعه ما تخليوهاش. هو ودوك الخيوط الا دازت لكم غير الزريعه وحده غتخسر لكم العصير ديالكم، فتنتاكد عليها الزريعه هي اللي تتخسر العصير. هانتوما عرفتي راه تيجي هكا رياض الحامض يعني ميه ونفس الوقت يعني ملحم كي تيقولوا تيك زعما غليظ. هانتوما ها الحامض ديالنا تنقيوه بحال هكا بحال هذا الشكل. ضروري نقيوه بحال هذا الشكل، ما تخليو فيه لا الزريعه ولا حتى حاجه. بالنسبه تالي الليمون كذلك، بالنسبه لي عندكم الليمون كبير ديروا 2 كبار، بالنسبه انا عندي الصغير غادي ندير يعني 4، وانتم على حسب. هانتوما الليمونه تاني تتقطعوا بحال هكا ونقيوه بحال هكا، ما تخليوش القشره ديك القشره بيضاء. حاولوا ما ممكن تحيدوه بحال هكا، غادي تقشر لينا بالسهوله. وهذا العصير راه تيجي زويون، حتى اللي جاه يعني خاطر بزاف يزيد فيه الماء ماشي مشكل، اللي بغى يشربو هكا كيشربو. هانتوما تنستمروا هكا وتنقطعوه الدوائر حتى هو. الا لقينا الزريعه ضروري نحيدوها، ما نخليوش الزريعه وداك اللب ديال سميتو الليمون والحامض تنحيدوهم ضروري. هانتوما بالنسبه لليمون حتى هو كينقيناه بحال هكا. قطعنا التفاحه والكيوي، وبالنسبه لتفاحتنا حتى هي نقيناها. بالنسبه بقى لنا هذا الكيوي هانتوما حيدوا ليه بحال هكا حتى هو، وسيروا ماء. خذوا شويه داك الكيوي اللي تيكون طايب شويه تيجي زويون حلو، ماشي بحال هذاك الكيوي اللي تيكون قابط راسو تيجي فيه العصير حامض. هانتوما ايوا هاد العصير راه تيجي زويون الصراحه، وفيه الفاكهه تبارك الله 4 الفاكهات، وتيجي زويون ومنعش. هانتوما تقطعوه بحال هكا، وخذ عاوتاني الثانيه. ديروا غير 3 د الكيويات كافيين.
الا كانوا كبار نديروا جوج، كانوا صغار بحال هذا الشكل. هانتوما والكيوي حسن يعني تاخذوه شويه طيب تيجي زويون. هانتوما كي تشوفوا خليت الكاميرا باش نستمر نوري لكم كلشي. والحاجه بسيطه والصراحه وتتقام يعني رخيصه وتتجي بنينه متناول الكلشي. الصراحه كلشي يشريه، ماشي اي ضروري غير اللي عنده اللي يشريه. وبسيط هذا العصير الصراحه ديال الناس البسطاء. بسم الله على بركه الله. يعني تنقيو العناصر ديالنا كاملين. كندير حامضه ديالنا كامله، وبالنسبه لليمون تنقصو غير شي حاجه الا بغينا نزينو بها وصافي. وتنديروا الليمون ديالنا حتى هو كامل بحال هكا. وتنديروا التفاحه ديالنا اللي نقينا وقشرناها. وتنديروا الكيوي ديالنا حتى هو هانتوما كي تشوفوا. تنخليو غير شي حبات اللي بغينا نديروهم في الفم ديال الكاس باش يتعرف يعني العصير ديالاش. وتنديروا السكر على حسب الذوق. وتنديروا الماء، تنديروا غير الجاد الماء غير تما نص يطرو حتى نطحنوا هاد العناصر مزيان. عاد نوليو نكملوا هاد الماء، ضروري غنديروا فيه اطرود الماء. وانتم على حساب الرغبه، الا جاكم خاطر زيدوا فيه الماء ماشي مشكل. بالنسبه للعصير ديالنا منين تنصفيوه تنردوا داكشي اللي صفينا تنردوه في الكاس، وتنزيدوا داك الماء اللي بقى لينا وتنعصروه مزيان حيت باش ما يبقى فيه حتى حاجه. هانتوما كي تشوفوا غنوليو نعصروا هذا عاوتاني ونصفيوه، وديك الساعه نوريكم الشكل النهائي ديالو. وبالنسبه للعصير ديالنا من تنصفيوه هانتوما كي تيجي تبارك الله ما شاء الله، تيجي خاطر وزوين ونتمنى يعجبكم. وبالنسبه للعصير ديالنا هانشنو اللي تنصفيو منه غير قد هكا اللي تنصفيو منه تيعاودين التطحين جوج مرات وتنصفيو